وهي الجواب على السؤال ده في أكتر من حديث بيدل على إباحة حبس الطيور والعصافير في إقفاص. يعني في أكتر من حديث، ما هوش حديث واحد، وفي أحاديث صريحة وأحاديث ممكن نستنبط منها الحكم. من ضمن الأحاديث اللي هي مشهورة ومعروفة في المسألة ديت، واللي بيستدل بها العلماء على حل وعلى جواز حبس العصافير في إقفاص وإن الأمر ده غير محرم، هو الحديث المشهور أن امرأة دخلت النار في هرة حبستها، لا هي أطعمتها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. فالحديث النبي عليه الصلاة والسلام جعل سبب دخول المرأة للنار هو إن هي لم تطعم الهرة ولم تسقيها، مش إن هي حبستها. يعني علة دخول المرأة النار هي منع المرأة الهرة، ومنع المرأة تقديم الطعام والشراب للهرة، مش العلة حبس الهرة. وبكده يكون الحديث ده واضح في انه يجوز ان من اراد ان هو يحبس هرة او ما شابه الهرة، اي شيء بقى غيرها، طالما ان هو هيكفيها مؤونة الطعام والشراب، ان الامر ده غير ممنوع. وكمان عندنا حكم تاني وحديث تاني، وهو إن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. يعني السبب لطيران الطيور في الصباح وإن هي بتغدو خماصا يعني خاوية البطون، وبتروح يعني بتعود وبطونها ممتلئة. فلو انت كفتها الطعام والشراب وما خلتهاش تطير، المسألة دي مش هيكون فيها مانع. يعني الحديث لم يمنع ذلك، بل الحديث ذكر إن الطيور بتصبح الصبح تدور على الطعام والشراب، فلو أنت كفتها الطعام والشراب يكون الأمر ده ما فيش فيه مانع. كمان عندنا حديث النبي عليه الصلاة والسلام، وهو حديث أنس بن مالك، حديث صحيح، إن أنس بن مالك كان ليه أخوه صغير اسمه كان بيكنى بأبا عمير. وكان النبي عليه الصلاة والسلام من حسن خلقه إن كان بيروح يسأل على الصبي الصغير ده. وكان أبا عمير الصبي الصغير ده لسه مفطوم وكان لسه صغير، فكانوا جايبين له عصفور بيلعب بيه. فكان النبي عليه الصلاة والسلام لما يخش عليه يقول له: يا أبا عمير ما فعل النغير؟ فالنغير ده اسم العصفور اللي كان بيقتنيه. فلما طار العصفور حزن عليه الصبي، يعني الصبي ده حزن عليه جامد، هو أخو أنس بن مالك الصغير، فحزن عليه جامد. فالنبي عليه الصلاة والسلام كان بيخش يواسيه ويسأله ويقول له: يا أبا عمير ما فعل النغير؟ لو كان ممنوع إن هو يقتني الطير ده أو يحبسه، معلوم إن الصبي ده كان صغير، والنبي عليه الصلاة والسلام لا يمكن كان هيأذن ليه إن هو يقتني الطير ده لو كان بيعذبه. يعني هو كان الطير محبوس زي ما العلماء قالوا. وفي عدد كبير من العلماء ومنهم أحد علماء الشافعية ألف كتاب مختصر في الفوائد المستنبطة من حديث أبي عمير ما فعل النغير. وقال فيها إن هو لو كان الصبي ده بيعذب الطير وكان حبسه لمجرد الحبس، وانه لا يجوز انك تحبس الطير، كان زمان النبي عليه الصلاة والسلام منع الصبي من اللعب بيه، لان النبي منع من تعذيب الحيوان. فلو كان الحبس في القفص سبب في التعذيب، كان زمان النبي عليه الصلاة والسلام منع من كده. وكمان في مسألة مستنبطة وكلنا عارفينها، وهي انه انجاز حبس الحيوان، لان يجوز حبس البقر وحبس الجاموس. الفلاحين عندها مواشي وعندها ابقار واغنام بتحبسها، والكلام ده ما فيهوش مانع. وعلى مر الزمان والعصور وحتى في حياة النبي عليه الصلاة والسلام كان عندهم الخيول والأبقار والجاموس الأمور ديت، وما كانش النبي عليه الصلاة والسلام بيمنع من حبسها ولا من اقتنائها. فإنجاز حبس الحيوان زي الخيل وزي البقر وزي الجاموس، فمن باب أولى إيه اللي يمنع إن أنت تقتني الطيور وتحبسها.
وعليه فلا يوجد مانع شرعي يمنع من حبس تلك الطيور ولا من اقتنائها. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.